الحمد لله، اول حاجة هادشي اللي وصلنا ليه ما جاش عن فراغ، خدمة كبيرة من ال staff ومن اللعابه تبارك الله. وهادشي اللي كنديرو فيه من اجل الشعب المغربي والحلم ديالنا ان شاء الله. بالنسبة للماتش ديال غدا، ماتش ما غيكونش ساهل، عارفين المنتخب الارجنتيني قوي وصعيب، ولكن حنا هنا باش نلعبوا ان شاء الله بنفس الروح، نفس العزيمه، نفس الارادة بحال كاع les matchs اللي لعبناهم. Finale كيتلعب على جزئيات صغار، عارفين هادشي، واعيين بالمسؤولية اللي علينا، وان شاء الله غدا غنديرو اللي علينا باش ان شاء الله نربحو ونرجعو معنا la coupe للمغرب، نفرحوا بما عائلاتنا ان شاء الله والشعب المغربي. وهو كيف قلت، هادشي ما جاش عن فراغ، يعني بخدمة كبيرة الحمد لله وتيقين في ريوسنا قدرنا نربحو منتخبات كبيره، يعني كيبين لك كاين تطور كبير في الكره المغربيه. وكنبغي نشكر سي فوزي القجع رئيس الجامعة من هذا المنبر اللي موفر لنا كل شيء الحمد لله. بالنسبة في حال هاد les finales، تقدر ما تعاودش تلعبهم في حياتك، يعني خاصك تاخذ ال plaisir فيهم، خاصك تدخل تقاتل وتفكر باللي راه موراك الشعب المغربي اللي مآمن بكم، ومن النهار الاول من هزينا هاد المسؤولية والى عرفنا قادين بها، يعني غنعطيو اللي عندنا واللي في جهدنا ان شاء الله باش نفرحوا الشعب المغربي ووالدينا ان شاء الله. هو اللي نقدر نقول، finale كيتلعب على جزئيات صغار، الاستعدادات كتكون في اجواء عائليه، خروج مع بعضياتنا، عارفين اللي كيدخل كيقضي الغرض، حنا عائلة وحده. يعني ماتش غدا ما غيكونش سهل، غيكون صعيب بزاف. وبالنسبة لل stress، ما كاينش شي stress حيت عارفين مورانا شعب كبير وقادرين على هادشي، قادرين نديروها باش ان شاء الله نفرحوهم ونفرحوهم. وكنبغي نشكر سيدنا جلالة الملك نصره الله، الله يشافيه من هذا المنبر ويخليه لينا، بغينا نفرحوه تا هو ان شاء الله. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.